السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتي خياتي، اليوم جبت لكم بطاطا فليو. وش نقول لكم، تحفة بنة في هذا البرد، accompagné تها بالفطير. الله الله، واللي يحب يديرها بالمطلوع ما تجي بنينه، tellement جات بنينه. راني نحكي لكم ونوريها لكم كيفاش ديروها. ناخذوا ربطه فليو كيما راكي تشوفي، نقيتو وغسلتو حطيتو. زيدي خودي 5 حبات ولا 3 حبات على حسب افراد العائلة، البطاطا والثوم، راس ثوم، زوج فلفل قناوه بعد ما تشمخيهم في الماء سخون. وفليو هو الصح، هذا هو le plat. واحد الريحة خلا في الدار، واش نحكي لكم، بنين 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 بنين. انا درتو البنين تاع البنون كما يقولوا. وحبه طوماطيش كبيرة تكون ولا زوج تاع طوماطيش، زوج حبات تاع طوماطيش. حكمي شغل طنجره ومقلاة او كيما حبيتي، ديري الزيت، كثري شوية زيت. موالفه نقول لكم ديروا 3 مغارف، دوكا لا لا، ديروا 4 حتى ل5، تحب بطاطا فليو. حكمي هذيك طوماطيش حطيها. انا هديه درتها من عندي parce que وليداتي يحبوا سكالوب، وهي تزدار بلا سكالوب، تزدار غير بالطوماطيش والثوم، الدرسه وفلفل الكحل وربطه فليو وبطاطا وبس، تجي تحفة بنينه. انا درت لها هذه parce que وليداتي يحبوا سكالوب، رميت عليها 3 مراسم سكالوب كيما راكي تشوفي، فلفل كحل، هي تحب فلفل كحل، راس الحانوت، وشوية فلفل عكري، شوية كمون، هكذا واش تحب هي. تقدري ديري الدرسه بلا ما ديري les épices، اللي ما يحبوش les épices ديريها وخليها تتقلى. هي شوفي، هذه هي سر نجاح الوصفة، الطبق هي تقليان، لازم تخليها تقلى بالطبع. وتدرسي هذاك الثوم، راس توم مع فلفل قناوه، درسيها بالطبع بالطبع كيما راكي تشوفي. وانتي كل ما ديري حاجة وقعدي تقلي، هذا هو سر النجاح. ومن بعد حكمي البطاطا، ça dépend افراد العائلة شحال عندك، عندك زوج، ثلاثة، أربعة، ça dépend، ديري زوج حبات، ثلاثة، 4 حبات، 4 حبات. هذه هي بطاطا فليو، وقعدي تقلي فيها. هذيك البطاطا لازم تتقلى مازال باش تمرقي. قعدي تقلي وتعاودي، تقلي وتعاودي، انتي ديري حاجة وانتي تقلي. اقعدي تقلي وخليها كيما يقولوا تك تك وحدها. احكمي هذاك الربطه فليو وحطيه وزيدي حمسي تاني، ومن بعد تخلي لك واحد الريحة في الدار، واش نحكي لك، بنينه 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 هايلة، تعبق لك الدار بالفليو. واش نقول لك، ناس زمان، الناس الحفص، الناس زمان، الناس بليده، الناس اللي يحبوا هاد البطاطا فليو، طيب تحفة. ولازم تكون تجمر على هكذا، تتقلى بالعقل بالعقل كيما راكي تشوفي فيا راني ندير. ديري وبعد مرقيها قدو حدو، ما تزيدي ما تنقصي، مرقيها سوا سوا وغلقي عليها وخليها طيب. بعد ما طيب كيما راكي تشوفي، ديري لها الحار ولا حميس ولا accompagné ها بالفطير. واش نقول لك، تجي معسله وبنينه، تقولي درتي rôti، وهي بنينه بنينه. العشاق بطاطا فليو راني درتها لكم. كانت واحدة عندي في les commentaires قالت لي شاف ديري لنا بطاطا فليو، وانا لبيت الرغبة ديالها. كي نقول لك راني درتها لك المعجبه اللي كتبت لي ديري لي واش تحبوا ندير لكم، كتبوا لي في les commentaires، انا عليا غير نوفي. وديروا j'aime، abonnez، وفعلوا هاد الصفحة باش يشوفوها كامل الناس وتوصل عند الناس. واش نقول، شهية طيبة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وديروا j'aime و abonnez.